يا حسين أنا عيني سهيرة ما تذوق المنى. أنا كنت صغيرة وحلوة وشغلي كان يونس، طقطقة وعروس. شلون طقطقة وأهل بيتي تفكيرهم دم وموت، سلاح وثار. واحدة توفى ولدها، حزنت، طاح شعرها وحت. تحاسبونها على الحزن؟ ساعدوها، طلعوها من الهم اللي هي فيه، بدل ما تحاسبونها وتكشون منها وتشككون بعقلها. احنا يا يمه من الناس المساكين اللي لقمة عيشنا ما ناخذها الا اذا ونسنا غيرنا. كرهت قلبي لانه دايما ما يخليني افكر. انتم كلكم عايشين عشان تحترمونا. قولي شنو بيحترمونك عشانه؟ عيال فقر اضطرارة شوفوها في مكان ثاني. لو كل واحد فينا يشوف ويسكت نضيع. حليب يدتي اللي كبركم احنا متنازلين عنه. الريال إذا حب وحدة وما تزوجها قالوا مسكين. انت بقى حد ما خنتيه؟ لكن إذا وحدة حبت واحد وما خذته ما يرحمونها. اذا ريلك قال لك احبك يعني ما يبي منك الا شيء واحد بس. لازم اصير قوية عشان ينحسب لي حساب. ضحي علشاني بريلي وعيالي. احنا مو عيال شوارع. أنا عارفة قعدتك هذه شو وراها. اطلع اطلع. اما انا وحدة بيتها لليل وراسي مصدع من الطقطقة وصوتي مبحوح من الغنى وهم بصارخ وبعصب ما فيني. وصوتك والله مبحوح على أي أغاني happy birthday طيور. أول مرة أحد يعايرني بشيء أنا اخترته. ربينا لك إياه. والله لا اخلي امي تيبب. خل برك شوية حشيمة لي ولأبوك. فوزي فوزي ومات وهو مظلوم وأنت ترافج اللي ظلمه. انت ما ظلمتي ابوي يمه؟ أنت من وين لك كل هالفلوس يا عبد الوهاب؟ ماكو شيء ممنوع ما يشتغلون فيه. ولدك هدم بيوت وراح. انا مو داليا عشان اذا ما عجبتني الحياة بينكم واهدكم. هذا يا أبوه الإنسان هذا مو كفو. اللي عايش عشانه. الواحد كل ما كبر اسمه الناس تشوف ايش عنده بس ما تشوف ايش ناقصه. هذا إذا حصلت مرة ترضى فيك. طقاقة. كنت ناوية اني احرق الخيمة فوق راسك مثل ما حرقت قلبي. بدل لا يدخل عليها معدن يدخل عليها جثه. ترى انا ساكت وصابر علشانك. ما أبي منكم لا قول ولا فعل. توقفين طريقي يما؟ انت ليش تبي تذليني؟ صرنا بيت المعقدين. ما تي إلا كذي. كذاب اللي يقول لك عمره ما غلط. يا جليل الحياة. تبين أشوف بناتي يغلطون غلطتي واسكت؟ يا يما انا جاي اقول كلمة الحق وامشي. انا خايفة منه واشوف الامان معك. من ابوي فيكم؟ انت تدرين بنتك ايش سوت وسكتتي؟ ما سويت شيء. هذه لو بيدها تذبحكم كلكم. عمري كله يما صاير. لا تهد اخوك. تبين اختي تشوف وتسمع وتقول بالطقاق. راح يجي اليوم اللي أنسى فيه إنك أختي.